اهلا وسهلا بكم الناس الكل في حلقه جديده من اوتو برو واخر اخبار السيارات في العالم وخاصه في تونس. اليوم انا فرحان برشا خاطر باش نجربوا ان موديل تري سبورتيف خاصه في اللوك نتاعو. هي سيت توت نوفيل اودي A5 en version سبورتباك وجينا لبلاصه غير عاديه يونيك en son genre في تونس. هو لو سنتر دو لوجيستيك النقل بياس ديتاشي pour son essai exclusif اكثر من 10,000 متر مربع. وقبل ما تكتشفوا سيت نوفيل A5 هذا اش عندكم اليوم في اوتو برو. قلت لكم اول حلقه اليوم ايسي مزيان ياسر وجينا البلاصه هي زاده مزيانه غير عاديه يونيك اون سون جونغ. هو لو سنتر دو لوجيستيك النقل بياس ديتاشي وين باش نكتشفوا مع بعضنا اون اكسكلوزيفيتي اخر جيل نتاع لودي A5 سبورتباك. Alors هذا الجيل الثاني هو الجيل خرج في 2009 سي لا فيرسيون 5 بورت نتاع لودي A5 كوبي 5 بورت. سمعتوا مليح خاطر كي البلاره تتهز مع المال نعتبروها باب. وبالطبيعه الفيرسيون هذه فول اوبشن عندنا ان فيرميتور دو ايون الكتريك. سبورتباك خاطر عندنا ان ديزاين تري سبور كيما ان كوبي رغم اللي زايده زوز بيبان باللين دو توا هذه اللي طايحه برشا. لا نوفيل كالوندر زاده والكيت Alors باش نبداو واضحين الجيل الثاني خرج في 2017 اما اليوم صار ان فيس ليفت ان روستيلاج كما يقولوا له. هذه اخر فيرسيون مازالوا كي قدموها صارت دونك بعد 3 سنين اون ميزاجور تنفهمكم من بعد علاش تصير. الميزاجور هذه تخص التكنولوجيا الموتوريزاسيون. الكالندر اللي حكيت لكم عليها تبدلت. لاضوي زاده لا 5 اون فيرسيون كوبي من الاول موديل في السوق اللي كان عنده اون سيناتور لومينوز اليد. هذا في 2007 نحكيو دونك اكثر من 13 سنه التالي. ودايوغ معلومه اودي هي اللي دشنت لي فو اليد على الكراهب في الليموزين نتاعها لا 8 W12. 17 سنه التالي كنا عندنا كانون كوت. اليوم عندنا دي فو 100% فول ليد من الكود الفيوز لي فار حتكشي لي كلينيوتون et les anti brouillard من القدام ومن التالي زاد. بالتالي صاروا دونك اكثر تغييرات خاطر الحقيقه من القدام ما تبدلتش ياسر كانت شبابه ديجا. هوني نلاحظوا البارتي اللوتانيه هذه الكلها جديده بالخط الكغي هذا وخاصه لي دو سورتي ديشابمون واحده من كل جهه كبار ياسر. سي بو تري تري سبور.
قلت لكم قبيله على الفيس ليفت. شنو هو الفيس ليفت؟ هي اون ميز اجور. الموديلات يتعاودوا في العاده تقريبا كل 6 سنين يخرج جيل جديد، اما كي نوصلوا تقريبا لشطر العمر هذا مي في يصير ان فيس ليفت كيما اليوم بعد 3 سنين، دونك باش الكهرباء تبقى ديما اجور باش تنافس الموديلات الجدد اللي خرجوا. والفيس ليفت هذا يخص دونك الديزاين، الشكل البراني كيما شفتوا قبيله، والداخلاني بطبيعه التكنولوجيا. Donc للتكنولوجيا ولينا نلقاو دو سيري الفيرتوال كوكبيت، الانسترومونتاسيون نيميريك هذه قدام السائق مزيانه ياسر افيك ديفيرون مود دو بارامتراج ديفيرون فيو نلقاو فيها لي دوني نتاع الكهرباء الكل. عندنا زاده ان اكرون كبروا فيه برشا ولا تاكتيل، ما عادش عندنا هوني لا مولات، ربحنا ان رونجمون في بلاصتها افيك اون ريزوليسيون فريمون. الوغ موتورنا في الفيرسيون هذه الجديده هو زاد تبدل، صار فيه اون ميز اجور، ما عادش نلقاو ال 1 لتر 4 ولينا عندنا 2 لتر نفس القوه 150 زيله. عم نحسوا فرق كبير في سوقان الكهرباء، ولات بلو نيرفوز بلو كوبلوز، زاده يجيو بكري 1350 تور مينوت. عندنا 270 نيوتن متر دو كوبل، دي بيرفورمانس باهيين ياسر. ان شاسي سبور كيما تنجموا تشوفوا هوني، تدخل مليح في لي فيراج، اون توني دروت خارقه العاده، حتى كي نمشيو بسرعه كي نخطفوا لي فيراج هوني، حتى من الكاليتي نتاع الكياس هايله، نجموا ننزلوا مليح اون سورتي دو فيراج، تري بون فريناج زاده، فريمون تقول اون فواتور دو سبور، رغم اللي ما عندنا كان 150 زيله نحسوا اقوى برشا، تقول عندها 200 زيله. بالحق انا اللي سوقت برشا لي 1.4 وسوقت برشا لا 5 زاد افيك لو 1.4 اللي عنده 150 زيله نفس القوه، ما بالحق ما تقولش عليها نفسها قد ما الكهرباء هذه تجاوب با ريجيم. ناخذ بزيد متعه في سوقنا، عن تري بون كومبرومي، بوكو دو سبورتيفيتي للا 5 سبورت باك 2 لتر. Et pour une conduite encore plus sportive, نجمو نختاروا différents modes de conduite. ننزلوا هوني على véhicule كيما تنجموا تشوفوا Audi Drive Select. عندنا le mode confort, le mode automatique يادابتي روحو en fonction de la route, dynamique, et le mode individuel نعملوا les paramétrages اللي نحبوهم معنا في الديريكسيون ولا البروبulsion équilibrée sportive. دونك هوني باش نحطوها سبورتيف، نحطوا زاده البواط نتاعنا en mode sport S4. les accélérations يتبدلوا، les directions زاده وحتى من السسبنسيون، les passages de rapport. نهبطوا les vitesses au volant. حتى من السونوريتي تاع الموتور تتبدل. بالطبيعة اودي وفرت الكهرباء ان ماكسيموم دوبسيون. عندنا دو فينيسيون في تونس وفي الزوز، نلقاو لي سياج ا ريغلاج الكتريك، دي فو ماتريكس ليد فول ليد. عندنا زاد لي باك اس لاين على لي دو فينيسيون، دونك فريمون مي
قعدت هي بيدا جوست لي زانسيرت بدلوا ما عادش عندنا الجري هوني ولات بالنوار لاكي كيما بحذا ليكرون سينو مزيان سي تري ايبوري خفيفه برشا كي العاده عندنا الكومبيني هوني نتاع الكليماتيزاسيون مرتاحه في ثقتها ومزيانه. الحقيقه عندي انا الشاب سبورت باك في الكاتيجوري هذه، ودي عندها تجربه كبيره في السيجمون هذا باللا 5 ولا 7، هذاك اللي خلاها زاده تصنع دي فيرسيون سبورت باك حتى في اللي اس يو في نتاعها. اللي اس يو في نتاعها كيما الكيو 3 والكيو 5 اللي ولاو عندهم هما زاده دي فيرسيون سبورت باك افيك اون لين ناجحه اي تري فلويد كيما لا 5 سبورت باك. هذه عندها الخاصيات نتاع لي كوبي والمميزات نتاع لي برلين بالفضاء اللي موجود في وسط الركاب التيلانيين. الكوفر زاده يرفع برشا بفضل لو ايون، وهذاك اللي خلاها تعجب وهذاك اللي خلى دار لودي في تونس تركز اكثر على الموديل هذا وتجيب وتبيع منه اكثر من لا 5 كوبي. ان سوكسي بلانيتير اي ان سوكسي ناسيونال زاد في بلادنا اللي خلى اودي في 2020 ليدر دو سيجمون بريميوم بور لا 6. رسوم توا من ناحيه الاسوام دو فيرسيون في تونس، واحده اس لاين والاخرى اي تك اللي جربناها توا. سوما يبدا ب 202 مليون و990 دينار. فوالا حلقتنا نتاع اليوم وفات افيك سيت اودي ا 5 سبورت باك. في حلقه قادمه باش نقدموا لكم اون ديتاي السونتر دو لوجيستيك النقل بياس ديتاشي، وين صورنا اليوم ان سونتر روبوتيزي على بوينت دو لا تكنولوجي. نتصور باش يعجبكم برشا، فرجه كبيره الحقيقه. ان اتوندون نعطيكم موعد كالعاده نفس الوقت نفس القناه الجمعه الجايه بور دو نوفوز ايسي. وكان نتوما زاده كي يوسف تحبوا تحضروا معايا على ان تورناج ساهل ياسر ابعثوا لي ان ميساج على الباج انستغرام. سلام.